عندك هسه ال PDF اللي هو حاليا موجود بالموبايل. عندك منصات التواصل الاجتماعي، قبل كانوا عندهم الموبايل الارضي اللي يقدرون يتصلون به، حاليا اكو موبايلات تقدر تتصل عليها، واكو رصيد، واكو هواي شركات اللي تدعم الاتصال، زين واسيا سيل وكوره، واعتقد نزلوا شيء جديد ما اعرف بعد. المهم عندك الرسائل اللي بالماسنجر وغيرها. قبل الرسائل شلون تندز؟ عن طريق البريد. بريد يعني مثلا هسه اني اريد ارسل رسالة لشخص معين، اروح اعطيها بالبريد، يجي ذاك شخص يسحبها ويوديها للبريد المطلوب وكذلك، يعني شيء جدا صعب. اما حاليا عندك الماسنجر، الانستغرام، التليجرام وغيرها من المواقع الموجودة، مواقع التواصل الاجتماعي كلش كلش مهم، الواتساب، الفايبر وغيره. ذني تقدر بثانيه ترسل رساله، تقدر تراسله، تخابره بثواني محدودة. نرجع على منصة جوجل، تضم هواي من الكتب، هواي، من اقول لك هواي من الكتب يعني هواي. مثلا عندك كتاب علم النفس، كتاب فن اللامبالاة، تقدر تنزله PDF تقراه، او اذا تريد فد معلومة.